السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا رانا رايحين للمزرعة كما راكم تشوفوا، المزرعة اسمها ذات البئرين، طريق نتاع تيبازا، وهي جاية في الحجوط عاصمة. طبعا حنا رانا دخلنا للمزرعة كما راكم تشوفوا. هنا تدخلوا تشوفوا الحوايج اللي تشروهم، تشرو بالدراهم وتقدر تخلصوه بالدراهم ولا العشاء بصح يديروه في الصيف، ما يديروهش في الشتاء. في الشتاء يديروه غير الغدا وقعدة تاع اتاي ولا تحب قهوة معاها كاش حاجة هكا حلوة تاكلوها. هنا كيما راكم تشوفوا هنا لحقنا دخلنا لحق الفطور، لحقنا مع الفطور. رحنا على الزوج هكذاك، جابوا لنا الفطور البن بالفرماج وبالكسرة هذه تاع قمح وشعير مخلطة وما نعباليش. صحي واش نقول لكم، البنة واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة. ومن بعد كي كلينا شوية راحوا جابوا لنا الفطور، كل واحد واش اختار. كاين اللي اختار الرشته، كاين اللي اختار المسفوف بالفول والبن. انا اخترت الرشته، والاولاد اختاروا الرشته، والاخرين اللي حب يختار الفول والطعام مسفوف يخير الطعام، كل واحد واش يحب. تحب انا اخترنا البغرير، ما اخترناش. كاين المحا، كاين الاخرين واش اسمو، كاين الابراج وكاين البغرير. هنايا فطرنا ومن بعد هبطنا للبحيره للجنان كما راكم تشوفوا الحال على الخضرة. نحي واش تحبي، نحي الفول، احنا نحينا الفول، نحينا المعدنوس، نحينا الحشاوش، نحينا الكروم، لا لا شيفلور والبروكلي. ومن بعد تدي عندهم يوزنوا لك ويشوفوك شحال طاح وشحال ديت من كيلو وتخلص. خلصنا الخضرة تاعنا وخلصنا الغدا تاعنا وخلصنا الفطور تاعنا. كما كنتوا تشوفوا حوسنا مليح في البحيرة، جنان ولا بحيرة ولا شنو يقولوا لها. ونحينا الخضرة اللي احتاجناها، وراني مقريبيا غير ضربني الريح في الاخرى في الفيرما، حكمنا la grippe كامل الدار، رجعنا مع الدواوات، خرجت لنا هذيك التحويسه، خرجت. بعد ضربنا طلة هنا في الكوري حشاكم تاع البقرات. ومن بعد جا الحق وقت الشاي، طلبنا حنايا البغرير، ما جبناش الابراج، جبنا البغرير. حبينا البغرير سخون بالدهن، الله الله تعالى عرب العسل، العسل لا لا مش عرب العسل مش.